اعطيني بطاقة ابوك واشحن لك مجانا. لا هاي اكيد تستهبل صح؟ لا تستهبل صح؟ لا والله. عندك احد كبير لها؟ قصدها لا تقول باش تبي في عمري، انا باش تبي دقيقة وين بابا ايش فيك عليك؟ والله صدق صار هي بهالشي. قالت welcome to my channel. طبعا فكرة موضوعنا اليوم مثل ما شفتوا بالعنوان، هذه متحمسة لفكرة اليوم صراحة. بنختبر اللي شحن ال Robux، فقبل لا نبتدي لا تنسون ال like وال share و subscribe وبس enjoy. طبعا في البداية مثل ما قاعد تشوفون دشيت انستا وقاعدة ابحث عن شحن Robux، فطلع لي اكثر من حساب مثل ما قاعد تشوفون، وطبعا اخترت حساب من هالحسابات، بس ما حبيت ان انا اطلع اسم الحساب وال profile مال صورتها، احسن حق private، فوايد حماس. خلينا نبتدي. طبعا دشيت لها وكتب لها hi، كتبت لها ان سألتها يعني ان اذا انت تشحنين Robux، فقاعدة الحين قاعدة انتظر، بس الشيء اللي استفزني انه قاعد يبين ان انا قاعدة اسجل لها، فيا رب ما تلاحظ، اتوقع بتلاحظ. لا يا طبعا قعدت تقريبا ساعة وشي لين ما ترد، بس انا سويت لكم skip ات. فطبعا قعدت انتظرها لين ما ترد، فقالت لي وردت علي ان ردت على سؤال انه ايه، فقلت لها بيت تشحنين لي عادي، فسألتني ليش مسجلة، لأن بين عندها أنا بدأت قاعدة أسجل، فسويت نفسي إن أنا مو متعمدة هالشي وقلت لها بالغلط sorry، وبس الحين قاعدة أنتظر ردها. يا رب ما تقول شي تمسكنا فيه، لأن أحس شكت. إيه قالت بس الشحتي، قصدها I think إنه إيه بس الشاحنين، بس هم حبي، يعني قالت إن أنا cute وشي، يعني فاهمين لا. المهم فقعدت حاولت أطلع لها موضوع من عندي. طبعا المفروض قلت لها عندي حساب مشحون وحساب ما في شيء، طبعا كتبت بالغلط، بقول لها بالغلط، فقلت لها عادي تشحنين لي فيها الحساب المشحون بس في 15 Robux. فالحين خلينا نشوف شنو بترد. ف yeah شافت just now. يلا سريع سريع الأخت. قالت ايه اقدر، قالت ايه اقدر اشحن بس الحساب المشحون عادي تبين. فقلت لها ما تقدرين تشحنين لي حسابي اللي مو مشحون، فبنشوف الحين شنو بترد. اكيد بتقول لا، اكيد شيء طبيعي. okay قالت لا بالضغط بس عندها مشكلة في كتابة الشاحنين، والله صدق صار هي بهالشي. قالت بطاقتي بس للشاحنين. ايش قاعد تكتب الأخت؟ عدد غلط الحمد لله. فقالت لي اعطيني حسابك، فسألت اي واحد، طبعا كان ردها متوقع لو بتقول حسابي المشحون، فقعدت شي افكر شنو اكتب لها من رد، فقلت خلاص direct ببدأ، يعني direct بقول لها انا تمام بعطيك اياه، بس فقلت لها انا تمام بعطيك اياه بس تسرقين حساب لان في اشياء غالية وايد، فقلت لها تمام منه. فقالت لي لا تخافين انا ثقة واضح وايد، الحين بنعرف. فقالت لي مليون واحدة شحنت لها، مليون واحدة، قلت الحين بعطيك، بس قالت لي بس دقيقة اعطيتها علامة استفهام. قالت لي أنا تبي في عمري، أنا تبي دقيقة وين بابا ايش فيك عليك؟ فقلت لها 10 فسألتها ليش. okay نشوف شنو بترد، يلا سريع. عندك احد كبير؟ لا هذه والله too much قعدت over، هذه ايش فيها هذه والله مو بصاحية. فقلت لها ما فهمت، فقالت لي ولا شيء، يعني تبي تطلع من الموضوع. دقيقة ايش تبي في عمري وليش تسأل هالأسئلة؟ قاطع على جوها. فقالت ايش رايك واحد من اثنين. قالت ايش رايك تعطيني بطاقة، ايش رايك تعطيني بطاقة ابوك واشحن لك مجانا. لا هاي اكيد تستهبل صح؟ لا تستهبل صح؟ لا والله. فكتبت لها قلت لها لا ما عندي، وقلت لها sorry بغلط في البداية كتبت صورة قصدي sorry. المهم الحين قالت لي تمام ابي حسابك. المهم اللي اخذت ابي حسابي، فأمبي تقولي لا قصدها لا تقولي لحد. فأعطيتها اسم حساب المشحون، طبعا كذب، أعطيتها اسم الحساب وال password الكذاب ولا رقم، أعطيتها أي شيء، ما أي شيء، أعطيتها حساب القديم يعني. okay خلينا ننتظر الحين. اشحن لك ايه الحين، يلا شحنينا ننتظرك، يلا خلص علينا بعد كم من يوم. دقيقة أنا ليش كتبت okay؟ كتبت okay بس ده سألتني عادي اليوم، فهنشوف شنو رد الأخت. يلا سريع. لا تاخذ وقت. شنو اللي ياخذ وقت؟ حلوة يا أخذ، شنو اللي ياخذ وقت؟ فعطيت على جو هالمرة المليون، فقلت له okay. يلا شحن، شو بتكتب؟ المفروض الحين تروح تشحن. حسابك في روب؟ ايه. طبعا قلت له ايه. حسابي تقريبا الغدي ما في شي، ما فيها كذابة. قلت له ادري. والله ما ادري شو اقول له، ما فيها كذابة، حتى انت كذابة. فقلت له ادري انت كذابة. اعطيتها مدحة شي الحلوة. قلت لها شنو؟ بعدين سألتها ان انت شنو تبين في بطاقة ابوي؟ والمشكلة ان هي قاعدة تشوف الحين، قاعدة تشوف وانا اكتب، الحمد لله ما اعطتني بلوك. فقالت لي شنو تبين في عمري، واعطيتها انها شنو تبين في عمري وفي بطاقتي وشي. فقلت لها عشان تبوقين. فطبعا ما صارت الحين تشوفون، ما يطلع، ان هي الحين قاعدة تشوفني، فهاي دليل ان هي اعطتني بلوك، فهاي دليل ان هي سوت نفسها برا الموضوع، ما تعرف الموضوع. بس الله يسامحك ان شاء الله. فقالت لا تثقون في اي احد، انا اقول بشحن لكم نصيحة مني. وبس guys، اذا تبون part 2، اذا تبون part 2 اكلمها بحساب الثاني في الانستا ونلعب عليه، ونكمل السالفة هذه. خلوا تفاعلكم هالفيديو قوي، وإن شاء الله، بسوي فيديو ثاني. وبس guys، في النهاية، لا تنسون ال like، share، subscribe، وكتبوا تعليق مثلكم حلو. Bye. كنت بقول إنه bye.